يا مرحبا وأهلا وسهلا فيكم، إن شاء الله تكونوا بألف خير وأنتوا عم تحضروا هذا الفيديو. اليوم راح نحضر مع بعض سويس رول بالفراولة. خليكم معي لنشوف طريقة التحضير. لتحضير الكيكة راح نحتاج ل5 بيضات بحرارة الغرفة. فصلت البياض عن الصفار وراح أضيف البياض بالعجانة. راح أستخدم مضرب الخفق، وراح أضيف رشة ملح صغيرة، وبنخفقن مع بعض لحتى يصير القوام كريمي مثل ما شايفين. هلأ حضيف 100 جرام سكر بالتدريج ونحن عم نخفق. هذا هو القوام المطلوب. وهلأ راح أضيف الصفار، و40 جرام حليب بحرارة الغرفة، هلأ منشيل مضرب الخفق وراح نضيف 100 جرام طحين. مهم جدا ننخلن. راح أحط مضرب التقليب. بهاي المرحلة ما بدنا نخفق، بس تقليب. وراح أضيف عليهم 40 جرام زيت نباتي، وبنستمر بالتقليب. ممكن تضيفوا معلقة صغيرة فانيلا على حسب الرغبة. هيك صار الخليط معنا جاهز. راح أقلبهم شوي بالسباتيولا لحتى نتأكد إنه ما في ترسبات بالقاعدة. بهذا الشكل من تحت لفوق. الصينية اللي راح أستخدمها مقاس 32 ب22. ممكن تستخدموا الأكبر بشوي 38 ب25 كمان بيمشي الحال. وحطيت فيها ورق زبدة وراح أضيف الخليط. مهم جدا نعمل هالحركة لحتى نطالع الفقاعات، وبتوزع الخليط بشكل متساوي. وهلأ رح دخلها على فرن محمى مسبقا على درجة حرارة 190 لمدة 17 دقيقة. وهون بعد ما طالعتها من الفرن مباشرة رح أنقلها على شبك، ومنفك الأطراف بهذا الشكل، ومنخليها على جنب لبين ما نجهز الكريمة. لتحضير الكريمة رح نحتاج 200 ميلي كريمة الخفق، وراح أضيف 30 جرام سكر، و50 جرام جبنة كيري، وهيك صارت الكريمة جاهزة. وهون الكيكة لساتها دافية شوي. رح أحط ورقة زبدة على الكيكة وبقلبها على الجهة التانية، وبشيل الورقة اللي خبزنا فيها الكيكة.
وهلأ رح نوزع الكريمة. وطبعا المفروض بالأول نقص الأطراف، بس بآخر لحظة هون تذكرت، ونقصها من الجهة اللي رح نلف فيها الكيكة، ومنتابع توزيع الكريمة. ورح نحتاج لفراولة قطعتها بهذا الشكل من الطرفين، ومنحطها فوق الكريمة بهذا الشكل. وهلأ بمسك ورقة الزبدة وبلفها بهذا الشكل، بنحاول نلفها ونسحب ورقة الزبدة لبرا لحتى ما تنلف مع الكيك جوا. وهلأ رح ثبتها تلزيق لحتى تضل مشدودة، وبعد ما لزقتها رح خليها بالتلاجة أقل شي ساعتين لحتى تتماسك معنا. وهلأ بعد عدة ساعات طالعتها من التلاجة، رح فكها. شوفوا كيف متماسكة وما شققت أبدا. نقطع الأطراف من الجهتين. شوفوا كيف شكلها بشهي. الكيكة ناعمة جدا وطرية، بنصحكم تجربوها وتعطونا رأيكم بالتعليقات. ولهون بتكون خلصت وصفتنا لليوم. وإذا عجبكم الفيديو لا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب وتفعيل الجرس ليوصلكم كل جديد أنا بنزله. ممكن تزينوها بالكريمة إذا بتحبوا على حسب الرغبة. أنا زينت القطع بالكريمة اللي بقيت معنا.